السلام عليكم من مركز جراحات الشخير، وبفضل ربنا علينا من نجاح لنجاح. النهارده معانا الاستاذ محمد المزاي من المملكه العربيه السعوديه الشقيقه، من اطيب واطهر الاراضي على الكره الارضيه طبعا، واحب الاماكن لقلبنا كلنا. ومعانا طبعا والده جايبه عشان مشكله الشخير ومشكله النفس ومشكله الخنقه والنوم، قصه كبيره جدا جدا جدا. احكي لنا بقى يا محمد، انت كانت ايه مشكلتك قبل العمليه؟ قبل العملية كان عندي اللي هو مشكلة اختناق أثناء النوم. تمام. لأن صار لي يعني تقريبا 5 سنوات أو 6 سنوات. انت عندك 39 سنة وده سن صغير جدا الحقيقة على المشكلة دي، وشخير بالليل وكتمة نفس. عملت ايه هناك في المملكة؟ سويت رحت اللي هو طبعا أول شيء اكتشفت المرض في البحرين عند طريق دكتور في البحرين. تمام. وسويت اللي هو دراسة النوم وبين معي اللي هو طريق انقطاع النفس. الطريق إيه. كويس. سويت اللي هو سليب أبنية. كويس. اللي هو دراسة نوم وبين معي. خدت علاج، خدت أدوية، نصحوك بإيه؟ نصحوني اللي هو بأخذ اللي هو السباق. كويس. استخدمته جهاز النوم؟ استخدمته، لا ما استخدمته، بس أخذت بس فترة كده بسيطة يعني. ما استخدمتوش ليه؟ لأنه ما كان ممكن تستخدمه وتسيب العملية والجراحة وكل القصص لا ما ارتحت معاه. شكله وحش. أكيد. شكله يخوف. كبير إيه. شكله يخوف. قناع ويكتم عليك يعني ما، وتعرف طول الوقت هواء داخل بس من أنفك. وهواء يعني. طب قررت تيجي مصر ليه؟ عشان العملية. مخصوص؟ انت جاي مصر مخصوص عشان إيه العملية؟ انت إيه والوالد؟ إيه. يا مرحبا بكم في مصر الاول. قول لنا قصة محمد. انت والده على فكرة انت صغير جدا. انا عايز اقول لك كده من اول يوم شفتك انا كنت فاكرك صاحبه. انا في عمرك. طيب انا بقول لك انا فاكرك صاحبه. الله يسلمك. واخد بالك ازاي؟ فما شاء الله يعني والده اولا يعني شخصية ظريفة جدا وكلامه حلو وما شاء الله عليه، يعني علما ونحسبه خلقا يعني من الناس الكويسين قوي. الله يسلمك. هذا من طيبه. ربنا يكرمك. الله يكرمك. قول لي محمد اخباره ايه بقى؟ والله ان شاء الله اموره طيبه. الحمد لله. طب انت جاي معاه وشفته قبل وشفت؟ ايوه خاصة الحمد لله. الحمد لله. لسه شايلين له الدعامه دلوقتي. أيوة. حالا ان شاء الله اموره. واول ما شلتها قول لي بعد ما شلت الدعامه بقى الدنيا اخبارها ايه؟ الحمد لله. يعني النفس ايه اللي حسيته بعد الدعامه؟ النفس يعني صار احسن شويه ان شاء الله. كويس. ايه تاني؟ والله صرت يعني الشم شوي صار افضل. الشم افضل بكتير. ايه يعني كم في المية الشم؟ يعني 50% افضل. انت كنت لسه قايل لي كام دلوقتي؟ انت بترجع في كلامك بسرعه. مع التصوير مع التصوير اللي كان قايل لنا الشم كام دلوقتي؟ 200%. قلت له لا انا عايز 100% بس مش عايز 200. دلوقتي بقى 50. يعني افضل اكيد. هو افضل. نستنى شويه طيب يمكن يبقوا 20 30 كده يعني. لا افضل اكيد. الشم افضل يعني. ايه اللي خلاك تقول الشم افضل؟ شميت ايه يعني؟ يعني الحين اول ما دا عند الاستاذ عزت اشتميت هذا الريحه اللي عنده المطهر. ايوه المطهرات. بين على طول من قبل العمليه ما اشتمت. ما شميت حاجه خالص. لا. الحمد لله. الحمد لله. الشخير انت طبعا والده نايم معاه. نعم. قول لي وهو نايم بالليل دلوقتي، او انا يهمني حاجتين، ان الحمد لله دلوقتي النفس بقى كويس بعد ما شلنا الدعامه. يهمني الشخير ده اللي يهمني. الشخير انقطع بعد العمليه. بنسبه كام؟ ما في شخير ابدا. تماما. بس كنت بتنام معاه قبل بس هو انقطاع النفس بس. ما هو لسه بيقوم عشان سدة الانف. ايوه امبارح واول ال9 ايام اللي فاتوا عشان مناخيره مسدوده. صحيح. لكن الشخير انقطع تماما. قبل العمليه كان شكله عامل ازاي؟ يعني دايما بسال موضوع الشخير مش للمريض، بسال للي بيجاور المريض. والله انا قبل العمليه اسمع من زوجتي انها تتضايق من الشخير. لدرجه ايه؟ يعني بس تتعود. تعودت. انا عارف بتصبر. ايوه انا عارف. ايوه تمام. بس انما كان مو الوضع الطبيعي. تمام كده الشخير انتهى. وان شاء الله الصبر بتاع زوجتك خلاص كده الحمد لله، مش هنقول لها تصبري تاني ان شاء الله. وناقص شويه، انت قلت لي في شويه الم في الحلق ان شاء الله صح كده؟ ده لازم ياخد وقت. الزور شويه لازم. عملت ايه في ال10 ايام اللي فاتوا؟ خرجت رحت جيت؟ طلعت يعني
لفينا شويه هنا في القاهره. رحت فين؟ رحنا المتحف الجديد. الجديد تمام. يعني خرجت بعد العمليه؟ طلعنا يوميا كنت بتخرج؟ نخرج تقريبا. اتفسحت يعني؟ يعني العمليه اعاقتك عن الخروج او اعاقتك عن الحركه؟ لا تعبان ومش قادر لا هو المزاج مروق اكثر مني. الايه؟ المزاج يعني مروق اكثر مني. ليه؟ يعني احسن مني انا شويه تعرف يعني واحد ما احب الخروج والمراح والمجاي، هو عايز يجري شويه يعني ضخمه طبعا وناس وكذا. ايوه انا احب الهدوء. انا طلعت يعني من ثاني يوم طلعت. من ثاني يوم؟ اي اتمشى عادي. عادي الحمد لله. الحمد لله. ومسافر امتى ان شاء الله؟ ان شاء الله بكره ان شاء الله. بص بكره ان شاء الله تكونوا في المملكه باذن الله. ان شاء الله على خير وتزورنا ان شاء الله. باذن الله باذن الله. على العموم طبعا يعني انا سعيد جدا بكل اخواننا اللي بيجوا لنا من المملكه ومن كل دول الخليج وكل الوطن العربي كله، مصر وخارج مصر ان شاء الله. ده حاجه تشرفنا وتسعدنا جدا، وخاصه الحقيقه الناس الطيبه، الناس الواحد الحقيقه لما بيتكلم معاها. يعني انا اتكلمت مع الوالد الحقيقه، قعدنا نتكلم ندردش في حاجات، في امور كتير جدا الحقيقه، على يعني معلومات طيبه وما شاء الله عليه. يعني اتبسطت من الحديث معاه جدا جدا جدا. ربنا يكرمك. وطبعا اللي يبسطني اكتر ان احنا هو جاي عشان يعمل عمليه ويتحسن، وبفضل ربنا بيرجعوا الحمد لله زي ما احنا نتمنى، وبندعي ربنا ان يكون الشفاء على ايدينا. يعني بندعي ربنا كده يعني. الحمد لله. الحمد لله سلامتك يا محمد، ونورتنا حضرتك جدا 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 في بلدكم مصر. شكرا وفي مركزكم مركز جراحات الشخير. الحمد لله. ونتمنى يا رب ان شاء الله ان احنا كنا يعني ايه يعني عملنا لكم حاجه طيبه، ترجعوا تقولوا كده سمعه طيبه عننا ان شاء الله. على المصريين عموما. بخير ان شاء الله. ربنا يكرمك ربنا يكرمك. ده فضل من ربنا علينا وعلى مرضانا وعلى مركزنا في الحقيقه. يعني ان الناس بتجي لنا تعبانه من كل انحاء الدنيا كلها، وبيرجعوا بفضل ربنا يعني متغيرين طيبين متعافين بفضل الله تعالى علينا وعليهم. الحمد لله. الحمد لله. وزي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.